بسم الله ما شاء الله يا جماعه. يوجد لدى محل المحترفين يوجد في الزقازيق الحاج حسن عافيه. قص كينج مستوى واضح قدام حضراتكم يا جماعه اهو. قص كينج مستوى واضح قدام حضراتكم. الدكر الابيض شمع ده يا جماعه مع الطيره مع الطيره النقشه دي يا جماعه، مع الطيره التايجر دي. بسم الله ما شاء الله. ادي الطيره مستوى واضح قدام حضراتكم. قص كينج الحيوانات اللي حجم تقيل يا جماعه. بسم الله ما شاء الله. قص كينج مستوى واضح قدام حضراتكم. بسم الله ما شاء الله. قص كينج محترم، مستوى محترم عند الحاج حسن عافيه يا جماعه. كل يوم جديد. بسم الله ما شاء الله. الله اكبر. قص كينج مستوى محترم. تواصل معانا يا جماعه تليفوني على كام تليفون؟ 012 2 652 7133. قص الدكر زيف وطرد الطيره. بسم الله ما شاء الله. الله اكبر. وتواصل معانا يا جماعه تليفونيا. بسم الله ما شاء الله. الله اكبر. محل الحاج حسن عافيه يا جماعه. قص كينج الدكر تايجر، الطيره التايجر، الدكر الابيض ده يا جماعه. بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. مستوى محترم. بسم الله ما شاء الله. الله اكبر. بسم الله ما شاء الله. الله اكبر. بسم الله ما شاء الله. الله اكبر يا جماعه. والسعر يا جماعه والتواصل على رقم تليفون 012 2 652 7133.